السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الأعزاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحة؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى نهاية العام تلقاكم في أحسن حال، ونتمنى هاد العام الجديد إن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وراحة البال، ونتمنى إن شاء الله الأوضاع تستقر، ونتمنى إن شاء الله يكون هاد العام هذا الماجي أحسن من هاد العام هذا اللي داز. إيوا هادشي اللي كنتمنى لكم الخوت. اليوم غادي ندير لكم واحد الفيديو صغير الخوت، bon ما عرفتش شحال غيكون فيه، المهم تفاعلوا معاه. انا غادي راجت لكم واحد الفيديو ديال بعض ما عرفتش كي غادي نقول لكم، بعض النماذج اللي غا كتجمع في الفلوس، كتجمع في الفلوس، كتجمع الفلوس، ما تتاكل ما كتشرب ما والو، غير حاف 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 حاف، كيخدموا الليل وكيخدموا النهار بحالهم بحال النمل. هاد النماذج هادو راه كاينين عندنا حتى هنا في اوروبا، كيخدموا السبت الحد الاثنين ثلاث الاربع، كيخدموا من 7 ديال الصباح حتى 10 ديال الليل. دابا الحد راه كي سميتو كاع الحوانت هنايا كيتسدوا، كلشي كيسد، المهم 12 كلشي كيسد. هما كيخدموا 24 تقريبا sur 24، وما تياكلوش حتى في كرشهم الخوت، ما تياكلوش حتى في كرشهم، غير كيجمعوا غير كيجمعوا غير كيجمعوا. انا ما بغاتش تفهم لياش هاد الناس هادو شنو بغاو يديروا بهاد الفلوس. donc ما تتاكل في كرشك، ما كتلبس مزيان، عايش بحال المسكين، بحال واحد ما عنده تا ريال كاع. حنا انا كنقول لك، انا شي وحدين هنايا تنشوفهم انا عايش حسن منهم. انا ما كنتوشيش داكشي اللي كيشدو، والله القسم الا انا احسن منهم. نقول لكم الخوت حق ربي الا انا احسن منهم، عايش بخير، تناكل تنشرب، المهم الحاجة كاع اللي شهيتها كنشريها. وهاد الناس هادو لا اله الا الله محمد رسول الله. وهنايا في اوروبا كاينه فلوس وتيخدموا قلت لك من 7 حتى 10 ديال الليل، ما كيريدوش هاد الناس هادو، غير كيجمعوا في الفلوس غير كيجمعوا في الفلوس غير كيجمعوا في الفلوس، حتى كيصيفطوا يماه في الصندوق بحال الكمانجه، ودوك الفلوس كيبقاو لولادو كيتبرعوا فيهم، ولا تا هما الا تبعوا داك ال système راه ما تيديروا تا هما والو، لان هذا راه مرض فيهم. فهمتوني يا الخوت؟ هذا راه مرض فيهم. وانا غادي نوريكم هاد النماذج هادو. اليوم راه شدوا واحد جابوه راه بحال قاتل الروح، شوف على شوها، شوف الخوت على شوها، راه تابعينو، غادي تقولوا بحال الا قاتل الروح. ها هو الخوت. شتوه سي ابراهيم. دابا دخلنا عليكم بالله، هذا لقاو عنده، المهم هو اللي صرح بها، ما مشاوش قلبوا له في الدار، هو اللي خايف يمشيو له الفلوس ومشى صرح. لقاو عنده 14 مليار. هادشي راه ما كيتقبلوش العقل الخوت، هادشي راه ما كيتقبلوش العقل. وتلقاهم والله ما تياكلوا حتى في كرشهم، راه تلقاه تيضرب غير العدس واللوبيا وما شبعانش، ها راه العدس واللوبيا وما شبعانش في كرشو. لان انا شفتهم في الخميسات كي دايرين. حاجة وحده اللي مزيانه فيهم، هما الحاجة الوحدة اللي مزيانه فيهم الصلاة ما كيزقلوهاش، هذه اللي مزيانه فيهم. المهم الصلاة ما كيزقلوهاش، ولكن الجوع كيموتوا بالجوع. الجوع كيقتل فيهم بالمعنى الكلمه. الريال ما يسمحلكش فيه، الريال سنتيم، ماشي حتى ريال، سنتيم ما يسمحلكش فيه. وغاتيجمع غاتيجمع غاتيجمع غاتيجمع. لمن كتجمع هادشي هذا؟ شنو بغيتي دير بهادشي هذا؟ من هاد سميتو، شنو بغيتي دير؟ يلاه قولنا. donc غادي دير علاش تولي غادي تبني غادي. المهم من بعد ما عندك ما غادي دير بالفلوس، ما عندك ما غادير بهم. donc غادي دير المشاريع ديالك واللي غادي تبقى تدخل لك المدخول. Donc هاد الملايير هادو اللي جامع هاد السيد هذا وما عايش حتى، شوفوا غير اللبسه اللي لابس كي دايره وشوف. Donc هذا غير واحد منهم. وما الا قلبنا واش غادي نصيبو، واش غادي نصيبو؟ راه عدد منهم الخوت راهم هنا في اوروبا وتيبكيو الدم، تيقولوا لك والو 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 والو، وغير تيجمعوا وغير تيجمعوا وغير تيجمعوا. وواحد القضية اخرى نقولها لكم، انا كنخدم عند الناس تقريبا كاع زعما الناس ديال المدن ديال المغرب اللي كاينين هنايا، الناس ديالها كنخدم عندهم، فهمتوني الخوت. كندير هادشي ديال السدادر، كنخدم مثلا عند العرب، كنخدم عند الشلوح، كنخدم مثلا عند شي واحد من القنيطره، شي واحد من العرايش، شي واحد من هنا، شي واحد. هاد القوم هذا ما عمرني ما خدمت عند شي واحد، ما عمر شي واحد عيط عليا وتعرفوني تندير هاد المهنة هادي وتعرفوني، والله ما تدخل الدار ديالو، والله ما تمشي عندهم. هما راه السدادر هنايا مثلا راه كيجيبوه من المغرب، من نهار اللي دخل هنا كيبقى عنده حتى كيموت واقيلا ولا ما نعرف ولا ما نقولكش. هاد الناس هادو ما انا ما بغاتش تفهم ليا كاع. وكان واحد عندنا في هاد المدينة هادي اللي خدام فيها انا دابا، حتى هو كان تيخدم في l'épicerie ولا تيخدم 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 وحتى تكولا له الموتور، مشاو صيفطوه في الصندوق بحال الكمانجه، صيفطوه للمغرب. Donc راه باقا الحانوت ديالو دابا راه شادها شي واحد اخر ولا شي واحد من عندهم، راه عاوتاني كيدير نفس المشكل. هاد الناس هادو ما بغاتش تفهم ليا انا، ما كيمشيو عطله، ما كياكلوا مزيان، ما تيصرفوا مزيان، غير تيجمعوا في الفلوس، غير تيجمعوا غير تيجمعوا غير تيجمعوا. ما هو الهدف من هادشي هذا؟ ما هو الهدف؟ ما بغيتش نفهم اخوت، اللي فهم شي حاجة يفهمني. المهم حنا العرب والشلوح وسميتو ريافه مثلا ولا صحراوه ولا هادو كناكلو، كان المهم واخا تنديرو المشاريع واخا تنديرو هادي واخا تنديروها، المهم كناكلو بعدا في كرشنا، كنلبسو مزيان، كنتساراو، كنديو ولادنا partout. هادو والو، هادو غير تيجبد غير تيجبد بحال النملة، غير تيعمر وتيدخل لداخل بحال النمل، تيدق لداخل، غير تيجمع وتيدخل لداخل. دابا هذا 14 مليار الا كانت صحيحه، دخلنا عليكم بالله. دابا هذا شنو؟ ما عنده تا قيمة، عنده الفلوس ولكن ما عندوش القيمة، القيمة والو. انتم كتشوفوا تابعينو la sécurité بحال قاتل الروح، جايبونو الشوهه لا اله الا الله محمد رسول الله. شي وحدين لا اله الا الله، والله ما عندهمش تفسير كاع. بالنسبة لي انا ما تنلقى لهمش تفسير والله القسم. لا زعما الخوت، انا من نهار كورونا اما بقى عندي الخطر، لا باش ندير شي حاجة، لا باش نشري شي دار، ولا باش نشري شي بقعة، ولا باش نشري شي حاجة. ما بقاش عندي الخطر ديال دي غادي نبني، غادي نبقى نتقاتل هنا، كنموت كنتقاتل هنايا تنتقاتل باش نجمع، باش نبني، باش ندير، باش نفلع، وغنموت. Donc الا غادي نموت علاش غادي نديرهم؟ ولا لا يكفر ولا علاش غنديرهم؟ علاش انا غادي نموت؟ Donc علاش غادي نديرهم؟ نخليوهم الورثة يتبرعوا فيهم. Donc non، ناكل ونشرب ونتبرع في راسي مع راسي، ونشري طوموبيل علاش قديت، ونمشي vacances ونتبرع مع راسي والحمد لله. ما نشري لا دار، ما نشري طوموبيل غالية اكثر من الجهة ديالي، ما نشري بقعة، ما نشري حتى حاجة. عندي F3 في العمارات بركة كندوز فيها 20 يوم بركة عليا. Voilà. وشي ورد خلاه لنا الوالد الله يرحمه ويوسع عليه، ما بغيتش نبيعو، ما عندي ما غندير به. نقول لكم الصراحة ما عندي ما ندير به، لان راه كنصرف عليه اكثر من داكشي اللي غيعطيني، واخا غيعطيني من هنا لقدام، ولكن رانا كنصرف عليه اكثر. Donc ما عندوش القيمة. بالنسبة لي انا ما عندوش القيمه، يعني كنخسر عليه اكثر من داك الشيء اللي غادي يعطيني داك الورث. واش فهمتوني يا الخوت؟ donc ما عندي ما غندير بهاد شي بقعه، ما عندي ما غندير بشي دار، ما عندي ما غندير، اش غندير بهم؟ انا غادي نموت، غنموت. donc علاش غادي نبقى نصدع راسي؟ ندير الدار فين نعس انا ولادي، فين نرتاح فاش كنمشيو vacances، بارك عليا. ما عندي ما ندير بداك الشيء كاع، الهواس ديال الدنيا ما عندي ما ندير به. نقول لكم اخوت الصراحه، اقسم لكم يمينا ما كنكذب عليكم، انا من نهار كورونا كرهت الدنيا وما فيها، كرهت الدنيا وما فيها. صافي ما بقاش عندي الخاطر حتى لشي حاجة كاع نهائيا. صافي كرهت حياتي، كرهت الدنيا وما فيها. غادي نموت، نبقى عاد انا تنجري في المحاكم وجري في هادي وحفظ والروان. وكتعرفوا سميتو ديال المغرب هاد كي تنقولوا لهم هاد البواره ديال المغرب تتنسى ليا تا سميتهم، تتمشي تصاوب شي ورقة كي سميتو تيشحفوك تيحمقوك. donc ما عندي ما ندير انا بداك الشيء كامل، ما عندي ما ندير به، الا غير غادي نجمع نبقى نقتل في راسي انا هنايا، كنخدم الليل ونهار، نخدم الليل ونهار ونبقى نجمع، وفي الاخر نموت ونخليهم. ça sert à rien، ما كاين علاش. donc ما عندي ما غندير بهم، ناكل ونشرب ونعيش ونلبس، بارك عليا. voilà c'est tout. نجمع شوية ديال الفلوس في اي انا الا جاب الله عييت ولا شي حاجة ما نقدرش، ما بقيتش قدرت نخدم، نلقى دوك الفلوس ناكل فيهم ونشرب فيهم، بركه. mais باش غادي انا نبقى نستوكي بحال الفار، كنستوكي non. ولكن خدموهم هاد المرة هادي، داروا لهم واحد القالب spécial. donc دابا راه غادي يخرجوا كاع هادوك اللي جامعين الفلوس، غادي يخرجوهم، ومازال قالب اخر جاي. النهار اللي ما غاديش تبقاو، ما غيبقاوش الفلوس، غادي تولي غيتبقى تخلص بلا كارت وتبقى لصق. المهم هادي راه c'est difficile للمغرب، يعني راه المغرب محالش واش انا تنقول محالش واش يقدو يزططوا روسهم في هذه القضيه، لان الناس راه عندها الاميه، كاينين الناس ما قارياش، كاين الناس ما عندهمش تليفون، كاين الناس يعني ما غيقدروش على هادشي هذا. المهم راه باقي خطه اخرى جايه، خطه جهنميه، الفلوس كاع ما يبقاوش يخرجوا. donc هنايا راه كاع دوك اللي عندهم دوك الفلوس كلشي غادي يجيبوه للبنكه. وكنتمنى من الحكومة المغربية تشوف راس اللفعه، تشوف هادوك الكبار فين مشات الفلوس تاع المغرب، فين مشاو الفلوس هادوك اللي كيهربوا الفلوس لهنايا. كنتمناو من الحكومة ديال المغرب وكنتمناو من سيدنا ان شاء الله يدير شي تحقيق مع هادو اللي عندهم الفلوس هنايا، حتى هما يدخلوا دوك الفلوس تما يتحاسبوا عليهم. ايوا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم الخوت، سمحوا لينا لا طولنا عليكم، والله يعاونكم الخوت، والله يدخل عليكم هذا العام هذا بالصحة والسلامة وراحة البال، والله يبدل الأحوال. راه خوتي ما بقى ما يعجب في هذا الزمان هذا، راه وصلنا لآخر الزمان، ما بقى ما يعجب، ما بقى ما يفرح، راه لا إله إلا الله محمد رسول الله. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم الخوت. المهم هذا هو الفيديو اللي هذه هي سميتو كي غادي نقول لكم، هذه هي اللي بغيت نوصل لكم، الفكرة اللي بغيت نوصل لكم الناس اللي غا كتجمع في الفلوس، غا كتجمع غا كتجمع غا كتجمع. كاين اللي كيقول لك غنخليهم لولادي، نخليهم لولادي، ولكن انت راه تاكل فيهم الدق، راه كتقتل فيهم صحتك، راه غتمرض، ونهار غتمرض راه ما غيديوهاش فيك ولادك، راه الا من رحم الله. و surtout ولاد اليوم والله ما يعقلوا عليك. donc كول وشرب وتبرع والرحمة في الله. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم الخوت، تشاو والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله او live قادم.